عريسك ومامته دلوقتي زمانهم على وصول، وانت عارفه ان انا دايما كنت رافضه بيت العيله بسبب المشاكل اللي انا نفسي اتحطيت فيها مع باباكي. انا لا هوافق النهارده بس هيبقى عشان مش عايزاكي قدام تقولي ماما وقفت قدام سعادتي. اي مشكله انت بتتعرضي لها دلوقتي انا ممكن اقف جنبك فيها، لكن لو لا قدر الله اي حاجه حصلت لك قدام انت هتبقي لوحدك، لان انا مش عايشك العمر كله. يا ماما انا مش عايزاكي تبقي قلقانه كده، لان قلقك بيوصل لي وبيخليني بحس ان انا مش باخد القرارات الصح. وان شاء الله يعني يا ماما تجربتي هتبقى كويسه. تفائلي يا ماما بالخير. شرفتوا ونورتوا. قومي شوفي هيشربوا ايه. حاضر يا ماما. ما تتعبيش نفسك يا حبيبتي. طبعا احنا خلاص وافقنا على بيت العيله وهو الموجود والمتاح، بس انا عندي بعض التحفظات يعني احب افهمها منك من ناحيه خصوصيه بنتي وحياتها وترتيباتها وامورها. ازاي انا اضمن خصوصيتها وان محدش هيتدخل في اي حاجه ليها علاقه ببيتها او بجوزها. انا طبعا محترمه كل المخاوف اللي انت عماله تفكري فيها دي، بس خلينا واقعيين. الكلام ده كان زمان. جيلي اليومين دول كل واحد لسانه اطول منه، ما تزعليش مني. يعني هي لو قاعده كنت هقول نفس الكلام. مين دلوقتي بيتدخل في حياه مين ولا مين بيتحكم في مين؟ ده العيال بقوا بيمشونا خلينا ساكتين. وبعدين يا ستي ما تقلقيش، انا ربنا ما رزقنيش ببنات. التلات ولاد جابوا لي الحمد لله 3 بنات امارات، وبعدين بنتك هتبقى جوه عينيا اهي في بيتها. لا قدر الله اي حاجه تحصل انا اول واحده هقف جنبها. غير كده صباح الخير يا جاري، انت في حالك وانا في حالي. طيب خلاص طالما الامور بالبساطه دي يبقى انا توكل على الله. فاضل بس نتكلم في القاعه والفرح. طب ما تعمل الفرح اللي هي عايزاه. عندنا جنينه كبيره جدا قدام البيت، ممكن تعمل زي اخوك كبير، او تعمل حتى في الروف زي اخوه الوسطاني اللي يريحها، المهم تبقى مبسوطه. بس الكلام ده جديد علينا، ما اتقالش ولا في القعده الاولى ولا الثانيه، احنا اول مره نسمعه، حتى ما تاخدش فيه راينا. انتوا ما سالتوناش قبل كده عشان نقول حاجه، يعني احنا مش مخبيين عليكم. وبعدين قلقانه من ايه؟ بقولك ده متاح وده متاح. طب وليه ما نعملش الفرح في المكان اللي بتحلم بيه البنت زيها زي اي بنت مكانها؟ ليه فجأة تبقى طول الوقت بتتمنى حاجة تلاقي نفسها مجبورة على حاجة تانية خالص؟ وفين الإجبار اللي في كده؟ أنا بقولك كل اللي هي عايزاه ومن حقها ومنطقي طبعا هيتعمل لها. وبعدين أنا ما قلتلكيش يعني زي الناس التانية مفيش أفراح، نظرا يعني لغلاء الأسعار. كان ممكن أقولك وفروا فلوس ويسافروا بيها أي حتة جوه مصر. طب ما هو من ضمن أحلام البنت برضو إن ليلة العمر اللي طول عمرها بتحلم بيها تكون زي ما هي نفسها. أنا بصراحة مش هزعلها في يوم زي ده. العروسه يا حبيبتي هيتعمل لها كل اللي هي عايزاه وزياده. الفكره كلها ان احنا موفر لكم الارض، واحنا يا ستي مش هناخد منكم يعني ايجار القاعه والمكان، وبقيه التكاليف كلها النص بالنص، ويبقى احنا كده شايلين الارض. يعني حضرتك لسه قايله ان الفرح هيكون النص بالنص، يعني المفروض يكون نص الرضا من عندكم ونص الرضا من عندنا، مش حضرتك بتختاري واحنا بس بنوافق. احنا مشينا الامور في حاجات كتيره جدا من الاول للاخر، فحضرتك ما تحسيش ان دي غلطتنا من الاول ان احنا عاملين نتساهل. طب ما ناخد راي البنت. انت ايه رايك يا حبيبتي؟